متخيل انك مرة تكون قاعد في مطعم مع المدمزيل بتاعتك ويجي واحد يمسكك من الجرافات او يمسكك من الياقة ويقولك انا عرفتك، ومهما تغير في شكلك وفي اسلوبك وفي مشيتك وفي قعدتك برضه هعرفك، وانت ولا تكون عارف عنه اي حاجة ولا تكون فاهم ايه اللي بيحصل. دي متلازمة، والنهاردة هنبدأ بيها من اول المتلازمات النادرة الغريبة. اول متلازمة معانا اسمها وهم فريجولي، وهو مرض من الأمراض النفسية النادرة اللي بتخلي الشخص يتهيأله إن كل الأشخاص اللي حواليه شخص واحد بس بيغير مظهره وبيتنكر، وده بسبب نقص الذاكرة البصرية. يعني إيه؟ يعني الشكل المألوف بالنسبة له بيتردد وبيتكرر في كل شخص بيشوفه. من أبرز أعراض المرض ده الأوهام ونوبات الصرع وهلوسة ونقص في الذاكرة البصرية زي ما قلنا، وقلة الوعي الذاتي وعدم التحكم في النفس وعدم التحكم في السلوك بشكل صحيح. واتسمت المتلازمة دي بالاسم ده على اسم ممثل اسمه ليبردو فريجولي، وده لأنه مميز بتغيير شخصياته وتغيير شكله في أكتر من مرة على عرض مسرحي واحد وبأسرع وقت، وما كانش بيقدر مشاهد يشك في إنه فعلا مش شخص مختلف. تخيل معايا كده انك تصحى من النوم تلاقي بنتك رافضة انك باباها، مقتنع اقتناع تام ان باباها اتخطف واتبدل وانك انت الشخص البديل. وقتها ممكن تعمل ايه؟ دي متلازمة اسمها متلازمة كابجرس، والمتلازمة دي بتوهم المريض ان في شخص من المقربين اللي موجودين في حياته متبدل بشخصية شبيهة ليه. والمرض ده اتسمى بالاسم ده على اسم الدكتور الفرنسي اللي اكتشفه. وبتحصل المتلازمة دي عند مرضى الانفصام والمرضى اللي بيعانوا من الصرع والخوف. تالت متلازمة معانا اسمها متلازمة الإيد الغريبة، ودي بتخلي المصاب معتقد ان إيده مستقلة بنفسها. يعني ايه؟ يعني منفصل عن جسمه وليها حياة خاصة ليست ملك لذاته. رابع متلازمة اسمها متلازمة كوتر، ودي بيعتقد المصابون بيها انهم مش موجودين في الحياة او انهم ماتوا او جزء من جسمهم مات، واحيانا بيتوهموا ان الجزء اللي مات من جسمهم بيكلمهم وبيقول لهم انه مات. وبعض المرضى بيرفضوا الأكل وبيرفضوا يمارسوا حياتهم الطبيعية لأنهم بيشوفوا إنه مفيش فايدة من الأكل أو من أي حاجة بيعملوها لأنهم خلاص ماتوا أو جزء من جسمهم مات. وسبب المرض ده لحد دلوقتي غير معروف، لكن قد يكون أحد أعراض مشكلة طبية زي الصرع أو السكتة الدماغية. خامس متلازمة اسمها الاضطراب الذهني، ودي بيتوهم فيها المريض انه على علاقة عاطفية بشخص ما وبيحصل بينهم مواقف ما بتحصلش في الواقع، وفي الاغلب الشخص ده ما بيكونش عارفه اصلا. تخيل معايا كده تكون ماشي مع خطيبتك وتيجي واحدة تتخانق معاك وتدعي ان هي اللي خطيبتك، في الموقف ده ممكن تعمل ايه؟ سادس متلازمة اسمها ذهان ونديجو، ودي بتخلي المريض عنده دايما رغبة في انه ياكل لحم البشر على الرغم من توافر اطعمة تانية، بس هو كيفه كده بيتكيف لما ياكل لحم البشر. اول ظهور للمرض ده كان في الهند. اتمنى اكون فدتكم ولو بمعلومة صغيرة، واتمنى اشوف رايكم وتعقيباتكم على الفيديو في الكومنتات. وما تنسوش لو الفيديو عجبكم لايك وسبسكرايب وشاركوا الفيديو عشان غيركم يشوفوه.